السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم سيسغاس ميكرو. في هذا الفيديو إن شاء الله نشوفوا comment installer les programmes Linux. On a l'habitude في Windows أنا باش انستاليو ان بروغرام كنمشيو كنديرو اون بتيت ريشيرش في الانترنت جوجل ياهو كاينين بزاف كنتيليشارجيو لو بروغرام وكنبداو انستاليو فيه suivant. Parfois كنجاوبو على des questions un peu techniques. Par exemple l'emplacement d'extraire les fichiers في le système. En général كتكون عندهم l'extension .exe. في اوبونتو ما كنهضروش على بروغرام كنهضروا على لي باكي. في هذا الفيديو ان شاء الله نهضروا سولمون على لا ديستريبيسيون Debian. Je rappelle que Ubuntu fait en partie. L'installation des programmes fonctionne différemment d'une distribution à une autre. C'est justement une des différences majeures entre les distributions. Comme j'ai dit, donc Linux كنهضروا على un paquet. Donc un paquet est une sorte de dossier zippé qui contient tous les fichiers du programme. كتكون عنده l'extension .deb en référence à Debian. Tous les paquets .deb sont rassemblés في واحد le serveur اللي كنسميوه dépôt. ثاني حاجة عندنا une gestion de dépendance du programme. شنو هي dépendance؟ في Linux قليل فين نلقاو un programme اللي يخدمنا بوحدو. On dit que le programme dépend d'autres programmes pour fonctionner. Par exemple, إلا خدينا logiciel GAMP اللي هو l'équivalent ديال Photoshop باش يتانستالا خاصو d'autres programmes باش يخدم. Par exemple, les bibliothèques اللي نبقاو يقراو les images. Heureusement, le système de paquets في Ubuntu il est intelligent. Donc تيجي لنا هاد les indépendances. طولت عليكم في l'introduction مي ضرورية. Donc كما قلنا لي باكي تيكونوا في لي سيرفر اللي كيتسموا لي ديبو. دونك باش نبدلو ان سيرفر ممكن نمشيو بلوتي غرافيك مي اللي تيهمنا حاليا هو لوتي ديال لي كوموند. دونك كنستعملو ليديتور دو فيشي نانو. نمشيو للفيشي دو كونفيغوراسيون etc apt/source.list tabulation list. Donc الناس اللي بغاو يموديفيو في الفيشي خاصهم يزيدو sudo لان etc c'est un dossier اللي فيه لي فيشي دو كونفيغوراسيون سيستم. دونك اونطري ولكن كما كتلاحظوا عندي بزاف ديال لي لين هنايا. دونك لي لين اللي عندهم دياز في الاول سون كوموندي ما خدامينش كناخذوا اليورال ديال لو سيرفر وكنزيدوا ليه ديب ليكستونسيون ديال لي باكي في ديبيان. ممكن نلقاو ديب تيري src اللي كتعني سورس كتمكننا اننا نتيليشارجيو لي فيشيي نون كومبيلي الكود سورس. بالنسبه للديب تو سول كتمكننا اننا نتيليشارجيو لي باكي بري ا لانستالاسيون. فوالا دونك كنترول اكس باش نخرجوا. دونك باش نانستاليو ان بروغرام خاصنا اولا يكون عندنا لاكسي للانترنت. دونك خاصنا نديرو بينغ على لو دي ان اس ديال جوجل 8.8.8.8 ou bien 8.8.4.4 اونطري. دونك كما كتلاحظوا ما عنديش لاكسي للانترنت. باش نغولي لا ماشين فيرتوال مع الانترنت كنمشيو كنكليكيو دروا على لو نود ماشين سيتين كنمشيو للنيتورك ادابتر. فوالا كنأكتيفيو لو نات هو اللي تيمكننا اننا نديرو لا تراديكسيون ديال لي زادريس اي بي بريفي مع لي زادريس اي بي بوبليك. ما نهضروش على لو نات دابا حيت ماشي هو الموضوع ديالنا. دونك اوكي غنمشيو لايديتي فيرتوال نيتورك اديتور. فوالا كنجيو لهنا كنديرو تشانج سيتين وي كنكليكيو على هاد لايكون. فوالا دونك كنمشيو عندي VM Net 8 هي اللي كونيكتي لا ماشين فيرتوال. فوالا كنأكتيفي فيها لو نات ابلاي اوكي. دونك خاصني ناكتيفي و ديزاكتيفي لا كارت ريزو. جو بريفير واحد لوتي اللي سميتو NMT UI. فوالا اونطري دونك activate a connection deactivate activate back quitter. Voilà donc il a pingé 8.8.8.8 entrée. Voilà le ping ça marche. CTRL L. La distribution Debian باش installer un programme كنستعملو la commande apt get. donc اول حاجه غنديروها هي update باش نديرو لا ميزاجور دو كاش ديال لي باكيت. امتى كنديرو لا ميزاجور؟ الا شونجينا اجوتينا في لا ليست ديال لي ديبو ou bien après quelques semaines sans mise à jour. باش انستاليو ولا ديزانستاليو ان باكي خاصنا نديرو sudo. دونك ندير لا كوموند سون sudo نشوف شنو غتعطينا. فوالا دونك لي بيرميسيون لينيال. دونك الا درت sudo اونطري mot de passe. Voilà la mise à jour. Donc on va la vidéo puis mettre la mise à jour. Voilà, CTRL L.
باش نانستاليو ان لوجيسيال كنستعملو لا كوموند apt get install. بارفوا مكنعرفوش لو نو ديال الباكي اللي بغينا نانستاليو، باش منمشيوش نقلبو في الانترنت كاينه لا كوموند apt cache search، كنديرو لا ريشيرش. Pour amuser un peu, نشوفو كيفاش انستاليو ان بتي جو باغ اكزومبل بريك اوت. فوالا دونك انا ما عرفتش لو نو ديال لو باكي كيفاش كيتكتب اكزاكتومون، دونك ندير هنا بريك اوت. دونك هاد لا كوموند شنو غدير؟ غتمشي غتقلب في الكاش اللي درنا ليه لا ميزاجور بابديت اونطري. دونك كيما كتلاحظوا هنا لو نو اكزاكت ديال لو باكي ديالنا سي ال بريك اوت 2. باش انستاليو غنحتاجو بطبيعه الحال سودو. La commande c'est apt-get avec le paramètre install. On va le nom exact, c'est lbreakout2. Entrée. Donc le paquet que installé sur la machine c'est 15 MB. Donc si on a continue, donc yes, entrée. Parfois oui. Voilà. Maintenant on a la progression de l'installation du programme. Donc on va la vidéo تاني بما تنستاليو البروغرام وغنكملو. دونك لو جو ايتي انستالي. دونك باش ناكسيديو ليه كندخلو لهنا كنديرو ال بريك اوت. فوالا هو هذا، هذه هي الانترفاس ديالو. دونك باش نسوبريميو ان باكي كنستعملو لا كوموند apt-get. دونك ضروري apt-get auto remove. كنعطيو لو نون ديال لو باكي باغ اكزومبل ال بريك اوت. Voilà, oups, sudo, entrée, yes pour confirmer, entrée, voilà le jeu breakout était désinstallé. Quelle est une autre commande اللي هي pareil auto remove اللي هي remove. Donc remove كتسوبريمي لنا aussi les paquets mais ما كتسوبريميش لنا les dépendances. Mais auto remove كتسوبريمي لنا aussi les dépendances ديال لو باكي. كما كتلاحظوا هنا حنا دوموندينا انا نسوبريميو لي بريك اوت 2 مي هنا كاينه لي اس دي ال باغ اكزومبل حتى هي سوبريمات. كنترول ال كاين ان اوتر بارامتر بويسون اللي هو apt-get upgrade. كدير لا ميزاجور ديال لي باكي ديجا انستالي. apt-get قبل ما دير لا ميزاجور كتمشي كدير اون ريشيرش في لا ليست دي باكي ديجا انستالي. واش كاين دي باكي اللي محتاجين لا ميزاجور؟ سي وي كتبروسيدي لانستالاسيون، سينون كتافيشي لو ميساج بلي اوكين ميزاجور انستالي. دونك اونطري فوالا يس. دونك جو ريزوم باش نانستاليو ان بروغرام ou bien ديزانستاليو ان بروغرام كنستعملو لا كوموند apt-get avec le paramètre update باش نديرو لا ميزاجور ديال لا ليست دي باكي. apt-get avec le paramètre install télécharger et installer un paquet. Avec le paramètre upgrade باش نديرو لا ميزاجور ديال لي باكي ديجا انستالي. apt-get auto remove ولا remove باش نديرو لا سوبريسيون دي باكي. plutôt apt-cache search باش نديرو لا ريشيرش في ليست دي باكي انستالي. وصلنا للنهايه ديال لا فيديو، نتمنى نال الاعجاب ديالكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.